Là, je vais l'exercice 20, donc l'exo 20. Attendez la fonction suivante, on va aller directement à l'asile. أول حاجة قال لي déterminer D2F. Donc la première question, c'est بغينا نحسبوا D2F. Donc بالنسبة للمستوى ديال 6e دابا, X appartient à D2F équivalente. Donc quoi équivalente à quoi? هاد الكتابه هادي نبقاو نكتبو بحال هكا, نحاولو نبقاو نكتبو دابا دي دو اف بحال هكا. x appartient à d de f équivalente ان f de x appartient à r. داكوغ, دابا غادي نزيدو شويه في النيفو, غادي نسميوه فوقاش غادي يكون x كينتمي ل d de f. الا كان هذا فاش نحسبوه في الاخر نلقاوه شي عدد اللي هو كينتمي ل r. داكوغ, ماشي شي عدد ما يمكنش نحسبوه. دونك جوست هاد الكتابه وسهل. وباش يكون هذا كينتمي ل r عندي جوج ديال لي كونديسيون. خصني x يكون différent de 0 et x moins 1 différent aussi de 0. Donc d de f d'IL c'est x différent de 0 et x différent de 1. Alors d de f دابا شنو كتساوي ليا؟ سي من موان لانفيني خصني نحيد 0. ها هو غادي نحيدو دابا 0 انا حيدتو. حتى لاش؟ حتى الواحد حتى هو خصني نحيدو. ها هو لو 1 je le supprime. Donc tel plus l'infini. هذه هي d de f ديالي. D'accord? Très bien. D'accord, très bien. Donc قال لي هنايا étudier la position. Donc la question 2. غنمشيو نحسبوا les branches infinies. D'accord, les branches infinies. وقلنا شنو هما les branches infinies. C'est تمشي تحسب la limite au borne de d de f. D'accord, au borne de d de f. أول حاجة limite x tend vers moins l'infini de f de x. C'est limite moins l'infini. f de x, il y a 2 plus 1 sur x moins 1 sur x moins 1. هذه في moins l'infini غادي تمشي ليا 0. واحد على moins l'infini غادي يمشي ليا 0. دونك يبقى لي هنايا 2. حسبنا لا ليميت في الانفيني ولقيناها شنو كتساوي؟ لقيناها كتساوي ليا واحد العدد. دونك لا ليميت في الانفيني لقيناها كتساوي واحد العدد. شنو كنقولوا؟ سي اون اسامبتوت اللي هي هوريزونتال. دونك لانتربريتاسيون ها هي سي دو اف admet la droite ou la admet une asymptote. هذا كيبقى فقط غير التعبير وصافي. كيفاش داير هاد لاسامبتوت؟ هوريزونتال كتوازي محور الافاصيل المحور او اكس. دونك هوريزونتال ليكواسيون ديالها ديكواسيون y égale 2. D'accord? Au voisinage فين حسبنا هنا لا ليميت حسبناها في moins l'infini. Au voisinage de moins l'infini. D'accord? La première interprétation. يعني شنو يعني لا فونكسيون ديالي في moins l'infini غادي تكون عندها واحد لاسامبتوت هوريزونتال. ها هو المعلم غادي تكون لاسامبتوت هوريزونتال y égale à 2. ها هي تكون عندي واحد لاسامبتوت بحال هكا. غير واش غتكون لا فونكسيون مرسومه للفوق ولا تكون مرسومه لتحت من بعد غادي نشوفوا لا بوزيسيون غولاتيف. داكوغ. لا دوزيام دي شوز غادي نمشي نحسب هنايا لا ليميت. فاش غادي نحسب لا ليميت في 0 موان في هاد الجهه في 0 موان. دونك لا ليميت في 0 موان دو اف دو اكس شنو كتساوي ليا؟ سي لا ليميت في 0 موان ديال 2 بلس 1 سور اكس موان 1 سور اكس موان 1. داكوغ. دونك في 0 موان شنو غادي تعطيني هادي في 0 موان؟ في 0 موان واحد على 0 موان هو موان اللي تعطيني موان لانفيني. واحد على 0 موان 1. دونك موان 1 سور موان 1 هي واحد. هادي غادي تعطيني واحد مفيهاش مشكل. هادي جوج. دونك موان لانفيني بلس اي عدد كيما كان غتعطيني سي موان لانفيني. دونك شنو غادي نقولو هنايا عاوتاني؟ شنو حسبنا لا ليميت في واحد العدد ولقيناها كتعطيني لانفيني. حسبت لا ليميت في واحد لو نومبر لقيتها كتعطيني لانفيني. دونك شنو كتكون عندي هنايا؟ غتكون عندي لاسامبتوت. الا كانت هادي في لانفيني كتعطيني عدد كنقولها اسامبتوت هوريزونتال. هادي في عدد لانفيني كتعطيني اسامبتوت فيرتيكال. دونك كنقولوا ان سي دو اف admet une asymptote
verticale ياك d'équation هذه فين هنا في الجهة ديال 0 موان حسبت في الجهة دونك d'équation h d'équation x égale à 0 d'accord x égale à 0 ولا محور هو محور الاراتب دونك محور الاراتب سي اون اسامبتوت اللي هي horizontal d'accord très bien نمشيو نحسبوا لا ليميت في 0 بلس لا ليميت في 0 بلس ديال f de x de la même chose غادي نلقاوها دونك في 0 بلس ديال 2 بلس 1 sur x اللي غادي نعوضها ب 0 بلس على 1 موان x موان 1 هادي كتعطيني عدد 0 موان 1 هي موان 1 هادي كتعطيني 1 على 0 بلس هادي غادي تمشي لبلس لانفيني هادو كيمشيو للاعداد دونك غادي تعطيني سي بلس l'infini de la même chose c de f admet une asymptote شنو قلنا verticale l'équation ديالها x égale à 0 غير هاد الوقيته في الجهه ديال 0 بلس متفقين وعقلوا على هاد لي ريزولطا مزيان هاد لي برونش انفيني راه مهمين في الرسم ديالي هما باش غادي نبقى نرسم ها هي لاسامبتوت ها هي اسامبتوت فيرتيكال انا غادي ندور عليهم غير باش ما ننساهمش ماشي باش ما ننساهمش باش حيت نبغي نرسم نبقى نرجع لهم فاسيلمون ما نبقاش ندوخ في الكتاب داكوغ دونك شنو بقى ليا حسبنا في موان لانفيني في 0 موان 0 بلس دابا غادي نحسبو في 1 بلس لا ليميت في 1 باردون في 1 موان ديال اف دو اكس شنو غادي تعطيني سي لا ليميت في 1 موان ديال 2 بلس 1 سور 1 موان واحد على واحد ما عنديش فيها مشكل هذا عدد هذا عدد موان واحد على 1 موان زان دونك هادي شنو غادي تعطيني هنايا سي موان زيرو باردون ان زيرو ياك واحد موان زان واحد موان زان تعطيني ان زيرو موان وهنايا دونك واحد على زيرو موان هي موان لانفيني مع هاد لو موان سي بلوس لانفيني دونك هادي غادي تمشي ليا بلوس لانفيني نفس الشيء حسبنا في واحد العدد لقينا لانفيني دونك سي دو اف ادمي شحال من اسامبتوت عندها هادي اسامبتوت كيفاش دايره اسامبتوت تقول لي الا حسبنا في عدد ولقيناها تعطيني لانفيني كنقولوا لاسامبتوت لي فيرتيكال داكوغ d'équation x égale à 1 داكوغ هادي في الجهه ديال واحد موان غنمشيو نحسبوا الليميت عاوتاني في واحد بلس ديال اف دو اكس سي الليميت ديال 2 بلس واحد على واحد موان واحد على واحد بلس موان زان في واحد بلس كتساوي واحد بلس موان زان هادي غادي تعطيني ان زيرو بلس واحد على زيرو بلس هي بلس لانفيني وفي هاد الموان هي موان لانفيني وهادو اعداد دونك غتعطيني في لو توتال سي موان لانفيني C de f admet une asymptote verticale d'équation x égale à 1 يعني دابا في الجهه ديال واحد بلس بقات لينا شنو بقات لينا لا ليميت بلس l'infini de f de x. Donc c'est la limite plus l'infini de 1 sur x plus 2 plus 1 sur x, voilà. Moins 1 sur x moins 1, ما قلبت هاد الجوج ماشي مشكل. Plus l'infini غتعطيني هذا 0 هذا 0 غتعطيني هنايا 2. De la même chose, y égale 2 est une asymptote. قلنا هنايا التعبير ياك CF admet une asymptote ولا هادي est une asymptote horizontale à C de F au voisinage ديال اش دابا de plus l'infini au voisinage de plus l'infini. هاد لي برونش انفيني هما باش غادي نرسم داكوغ بقى ليا دابا نمشي نزيد دي دوطخ يعني نمشي نزيد دوطخ انفورماسيون على لا فونكسيون بيان سور غادي تكون لا ديريفي ايتترا ولا كونكافيتي الا كانت هكا. فوالا السؤال الثالث اللي شنو طلب مني فيه طلب مني étudier la position de C de F. دونك شنو غادي نحسب لا بوزيسيون ديال C de F يعني فاش نبغي نرسم C de F خصني étudier la position dialo avec donc la position avec H avec la
l'asymptote horizontale. Donc, في l'étude ديال les asymptotes, شنو لقينا؟ لقينا أن la fonction ديالي إلا أن la fonction c de f راه عندها une asymptote horizontale y égale à 2. y égale à 2. Donc, هذه c'est une asymptote horizontale. لا في الجهة ديال moins l'infini ولا في الجهة ديال plus l'infini. D'accord. دابا لا فونكسيون ديالي l'asymptote واش غادي تكون اسامبتوت يعني واش غادي تكون هنايا من الفوق ولا غادي نرسمها اسامبتوت بحال هكا من التحت وفي بلوس لانفيني واش نرسمها من الفوق ولا نرسمها من التحت. داكوغ. دونك بور سافوار في لي دو كا في موان لانفيني بلوس لانفيني لاسامبتوت فين غادي تكون واش الفوق ولا التحت جو دوا ايتوديي لا بوزيسيون تنسميوها لا بوزيسيون relative يعني الوضع النسبي. هذيك لاسامبتوت فين جات مع سي دو اف واش سي دو اف يجي يترسم فوق منها ولا يترسم قبل منها ولا يترسم تحت منها. دونك بور étudier la position كنمشيو on doit étudier donc pour étudier la position relative on étudie donc étudions le signe de غادي نétudier le signe ديال f de x moins هذيك لاسامبتوت moins y. d'accord. دونك هادي فاش ما نسمع لا بوزيسيون ريلاتيف مع شي دغوات ولا مع شي فونكسيون اخرى نقدر نقول لك مثلا في شي اكزرسيس مثلا نعطيك دو فونكسيون ونقول لك étudier la position étudier la position relative ديال هاد لي دو فونكسيون. داكوغ. دونك في هذيك الحاله غادي تمشي دير ليا f de x moins g de x وتشوف لو سيني ديالو. داكوغ. سي كان هاد لا ديفيرونس كانت بوزيتيف يعني ان اف دو اكس غادي تكون فوق من اي يعني القيمه ديال اف دو اكس راها كبيره من اي. داكوغ يعني غادي تجي فوق منه. سي خرج ليا هاد لا ديفيرونس خرجت ليا نيجاتيف يعني لا سامبتوت غادي تجي تحت من هاد لا فونكسيون تجي تحت من هاد لا سامبتوت. داكوغ. دونك باش تيتيديو لا بوزيسيون ريلاتيف غادي نمشيو نحسبوا هادي قلنا لا سامبتوت شحال هي y ايكال ا 2. دونك f de x moins y شنو كتساوي ليا؟ دونك غادي نكتب f de x اللي عطاوني سي هي 2 plus 1 sur x moins 1 sur x moins 1. داكوغ. moins y قلنا y هي جوج لا سامبتوت راه القيمه ديالها هي y ايكال ا 2. دونك 2 moins 2 غادي تمشي غادي تبقى ليا هي 1 sur x moins 1 sur x moins 1. خصني étudier لو سين ديال هاد العدد. بوغ étudier لو سين غادي نحاول نوحد المقامات يعني x moins 1 moins x على x عامل x moins 1. داكوغ. وغادي نمشي نحسب نزيد نكالكولي هاد لا فونكسيون هادي شنو غادي تعطيني هنايا. غادي يبقى ليا x moins x غادي تمشي غتبقى ليا moins 1 sur x عامل x moins 1. دونك خصني نعرف لو سين ديال هاد العدد كيفاش داير. باش نعرفو لو سين غادي نحاولو نديرو ان طابلو دو سين. فوالا. دونك طابلو دو سين ديال f de x moins y. دونك هاد العدد باش ندير لو سين ديالو غادي نشوف. دونك لو سين ديال الفوق سي نيجاتيف دونك غيبقى ليا لو سين ديال هاد العدد كامل هو لو سين ديال هذا فوقاش كينعدم ليا بجوج نقاط في x كيساوي 0 دونك ها هو الزيرو و بيان سور ما خصوش يعني ما خصنيش نديرو هنايا كيساوي 0 حيت في المقام خصني ندير جوج ديال الخطوطه يعني فوالا. وفي واحد حتى هو في واحد كيكون هذا كينعدم نورمالمون هنايا تينعدم ولكن في لا ديفيرونس ما خصنيش نديرو كينعدم دونك تيغير لو سين. غادي نشوفو اكس بوحدها نشوفو من موان لانفيني حتى لزيرو. من موان لانفيني حتى لزيرو اكس كيفاش غادي تكون نيجاتيف. ها هي باش ما نغلطش دونك ندير اكس هنايا وندير اكس موان هنايا عاد ندير اف دو اكس موان y هنايا. دونك هادي كتنعدم في الزيرو هادي كتنعدم في ان. لو سين ديال هادي هنايا بوزيتيف وهنايا نيجاتيف. لو سين ديال هادي ا اكس بلس بي هذا لو سين دو ا هنايا وهنايا لانفيرس ديال لو سين ديال ا.
دابا عندي ملتيبليكاسيون ديالهم موان في موان سي بلس موان في بلس فوالا موان في بلس سي موان و بلس في بلس سي بلس باردون هنايا دونك عندي موان في موان هذا الا كان نيجاتيف وهذا نيجاتيف يعني الضرب ديالهم غادي يكون بوزيتيف داكوغ في موان زان غادي يولي ليا دونك جو كوريج هنايا في موان زان غادي يولي ليا هنايا نيجاتيف موان في بلس سي موان يعني هذا غادي يكون نيجاتيف في هذا الانترفال غادي يكون هذا عدد سالب وإلا ضربته في ناقص واحد غادي يولي عدد موجب وهنايا دو ميم هنا غادي يكون بوزيتيف هاد لابارتي غادي يكون من واحد حتى بلس لانفيني غادي يكون هذا بوزيتيف وإلا ضربناه في هاد موان زان غادي يولي ليا سي غتكون الإشارة هنايا سالبة. اشنو اللي تيهمني انا في هاد اف دو اكس موان اف دو ايكغيك كتهمني لا بوزيسيون فاش في الجهه ديال موان لانفيني وفي الجهه ديال بلس لانفيني دونك هاهي فيغ موان لانفيني فاش يكون اكس طون فيغ موان لانفيني هاهي في الجهه ديال موان لانفيني اف دو اكس موان y كيفاش داير لو سين ديالها انفيريور ا زيرو سيتادير اف دو اكس غادي يجي تحت من y احنا درسنا لا بوزيسيون كنزيد هنايا غادي نقول هنايا سي دو اف الوغ سي دو اف اي اون دو سو تحت دو سون اسامبتوت ولا دو لاسامبتوت دو y ايكال ا دو لاسامبتوت ديالو de la même chose vers plus l'infini إلا مشينا لبلس لانفيني شنو غادي نلقاو ان f de x moins y حتى هي انفيريور ا زيرو سكي في ان f de x غادي تجي تحت من y دونك c de f est en dessous de y égale à 2 y égale à 2 d'accord donc la position relative ديال f de x هي أنها في لي دو كا بلس في الجهة بلس لانفيني وفي الجهة ديال موان لانفيني في لي دو كا كتجيني اون دوسو صافي كتجيني لتحت دونك انا عرفت لا بوزيسيون ريلاتيف هادو مهمين بزاف حيت مازال غادي نحتاجهم كذلك فاش نكون كنطراسي لا لوغ ديال لا فونكسيون ديالي دونك في السؤال اللي من بعد سؤال 4 قال لي اتودي لي فارياسيون دو اف يعني غادي نمشي نحسب لي فارياسيون دو اف بور سوسي شنو خصنا نديرو خصنا نمشيو نحسبو اف بريم دو اكس شحال كتساوي f prime de 2 c'est 0 1 sur x المشتقة ديالها هي 1 sur x carré moins 1 sur x carré d'accord والمشتقة ديال هادي سي موان مع موان سي بلس 1 sur x moins 1 au carré donc f prime de x إلا بغينا نزيدو نوحدو المقامات غتعطيني سي موان x moins 1 au carré plus x au carré et là x carré fois x moins 1 au carré انا كيهمني لو سين ديال هاد لا فونكسيون بيان سور هادي عدد موجب ما غاديش نقيسو بلا ما نمشي نبسط ولا نشار ولا شي حاجه غادي نخليه كما هو ونحاول نبسط الفوق دونك اف بريم دو اكس شنو كتعطيني اكس او كاري مع الموان دونك كتعطيني هي موان اكس او كاري موان 2 اكس مع الموان هي بلس 2 اكس اللي بغا يمشي ينشرها غادي يدخل الموان دونك اللي جاتو شويه صعيب شي بسطها ديريكتومون بلس 1 او كاري مع الموان هي موان 1 بلس اكس او كاري موان اكس او كاري مع بلس اكس او كاري غادي تمشي دونك هنا بيان سور على حل العدد اكس موان 1 او كاري غتبقى ليا سي 2 اكس موان 1 تبقى لي ان اف بريم دو اكس كتساوي شنو 2 اكس موان 1 سور اكس كاري بلس فاكتور دو x moins 1 au carré. Donc pour donner le signe هنايا عندي عدد موجب كيبقى لي لو سيني ديال f' هو لو سيني ديال المقام دونك غادي نمشي ندير لو طابلو دو فارياسيون ديالي ها هو ها x ها f' دو x ها f دو x f' دو x فوقاش كتنعدم دونك بيان سور خصها تكون ديفيرون دو a دونك في واحد راه ما معرفهاش حتى هنايا واحد ما معرفهاش هادي ما معرفهاش حتى اف
دونك إلا عطينا هنا فوقاش غادي تنعاد، إلا عطينا الإكس أن دومي، إلا عطينا الإكس أن دومي، أن دومي دونك هنايا زيرو، دونك ها أن دومي غتجيني هنايا في أن دومي كتنعدم لا فونكسيون اف بريم كتنعدم في أن دومي، داكوغ في أن دومي غادي تنعدم ليا لا فونكسيون مزيان. اي اوسي اف ما معرفاش فاش قلنا، ما معرفاش في لو بوان زيرو اوسي، دونك في ان و في لو بوان زيرو، دونك في لو بوان زيرو حتى اف بريم ما معرفاش في لو بوان زيرو، دونك كاع لي دو سوا لا فونكسيون لا ديريفي ديالها ما معرفينش بجوجهم في هاد لي دو بوان. اي جو دون دابا جو دون لو سين ديال اف بريم، قلنا هنا بوزيتيف ما عنديش مشكل، دونك غادي يبقى ليا لو سين ديال هادي، لو سين ديال هادي فوقاش كتنعدم، قلنا كتنعدم في ان دومي، دونك هنايا في الليمن ديال ان دومي غادي تكون الاشاره ديال ا غيكون بوزيتيف، وهنا غيكون نيجاتيف. هذا هو اللي مهم. دونك لا فونكسيون كيفاش دايره؟ ديكرواسونت ديكرواسونت كرواسونت، وهنايا كرواسونت، داكوغ. دونك هذا هو اف بريم ديالي. بيان سور هادو راه حسبناهم، لا ليميت في موان لانفيني لقيناها هي موان لانفيني جو بونس، في بلوس لانفيني، في موان لانفيني جو بونس لقينا دو، ماشي موان لانفيني لقينا دو. دونك هنا نمشي نجبد لي ليميت لي ديجا حسبتهم باش ما نغلطش. دونك فوالا، دونك ليميت في موان لانفيني لقينا دو، في بلوس لانفيني لقينا دو، في زيرو موان لقينا موان لانفيني، داكوغ. دونك غادي ترجعوا لي ليميت باش تعمروا. دونك هنايا لقينا دو، هنايا في زيرو موان لقينا موان لانفيني، هنا في زيرو بلوس لقينا بلوس لانفيني، هنا في فوالا هنايا عندي اف دو زيرو، هنا غادي نحسبو اف دو زيرو، داكوغ. ماشي باردون، ماشي اف دو زيرو، اف دو ان دومي، حيت زيرو معرفاش فيه، اف دو ان دومي في هاد لو بوان هنايا. هنا تكون عندي اون طونجونت، في ان موان جو بونس لقينا بلوس لانفيني، وفي ان بلوس لقينا موان لانفيني، وهنايا لقينا بلوس لقينا دو، باردون ماشي بلوس لانفيني، لقينا دو، هنايا لقينا دو لي اسامبتوت، داكوغ. دونك ها هما في ان موان لقينا بلوس لانفيني، وفي ان بلوس لقينا موان لانفيني، دونك هما هادوك في ان موان لقينا بلوس لانفيني، ولقينا هنا موان لانفيني، داكوغ تري بيان. دونك هذا هي لالور ولا دي دو ولا لو طابلو دو فارياسيون ديالي، داكوغ. غادي نمشي نكمل ليكزارسيس ديالي. قال لي déterminer les points d'intersection avec l'axe des abscisses. بغينا نحددو، شوف شنو بغينا نديرو. La question 5, les points d'intersection avec l'axe OX, l'axe des abscisses. Pour déterminer les points d'intersection مع l'axe OX, خصني نمشي نحل هاد المعادلة. Pour ce faire, باش نديرو باش نحسبو لي بوين دانترسيكسيون، calculons, خصنا نمشيو نحسبو f de x égale à 0. D'accord, يعني غادي نمشي نشد f de x اللي عطاوني اللي هي 2 plus 1 sur x moins 1 sur x moins 1 égale à 0. ندير الحل ديال هاد المعادلة هادي، نشوف شنو هما لي سوليسيون اللي غادي تعطي. داكوغ، بوغ سولا شنو غادي نديرو؟ دونك هنايا غادي نجيبو 2 لهنايا، وهنايا غادي نوحد المقام، دونك x عامل على x موان 1 غتعطيني هنايا x موان 1 موان x، داكوغ. دونك جو كونتينيو هنايا، شنو غادي تعطينا؟ سي x غادي يمشي مع x غتعطيني موان 1 سور x عامل x موان 1 تتساوي موان 2، سيتادير موان 1 هاد الموان مع هاد الموان غادي نطيرهم باش ميبقاش خدام بهم، يعني a شحال تتساوي؟ واحد غادي يساوي ليا 2 في واحد على 2 x موان 1، دونك اللي هي 2 x كاري موان 2 x، وهاد واحد إلا بديتو ليه غتعطيني موان 1 إيكال à 0. داكوغ. دابا شنو رجعت ليا هادي؟ إيكواسيون دوزيام دوغري. كالكولون دلتا بي أو كاري، دونك سي 4 موان 4 AC، دونك 4
fois A, il y a 2, fois moins 1, les plus. Donc c'est 4 fois 2, 8, plus. Donc c'est 3 fois 4, c'est 12. D'accord? Donc supérieur à 0. On dit juste les points d'intersection. x1, les rois, moins b, il y a 2, moins racine delta, moins racine 12. Donc moins racine 12 sur 2 fois A, les rois 4. Donc 2 fois 2. D'accord? Si je calcule هنايا غادي تعطيني واحد moins racine 3 sur 2. نتوما فيريفيو واش العدد هو هذاك. انا جي في شويه ديال الكالكول مونطال. دونك هنا غادي تعطيني 2 plus racine 2 sur 4 x2 اللي غادي يعطيني حتى racine 12 ماشي racine 2. هنايا 4 كتخرج ليا 2 مع 2 غادي تختلط تبقى ليا لتحت 2. هنا غيبقى ليا 1 هنا بلس racine 3. داكوغ. دونك هادو هما لي دو بوين دانترسيكسيون ديالي. هنايا شنو كنديرو بوين دانترسيكسيون؟ يعني لا فونكسيون فاش نبغي نرسمها غادي تقيس لي المحور او اكس في هاد لي دو بوين، في هاد لي دو فالور. داكوغ. دونك في لا كيسيون سويفونت غادي نبينو ان لاكس x égale à 1 demi est un axe de symétrie. D'accord. Donc اول حاجه باش نبينو ان هذا اكس دو سيميتري خصني x moins 1 demi, voilà, x moins a, اللي شفنا في la fonction, pardon, donc x moins a, c'est l'inverse. L'inverse, c'est 2 fois هاد a, اللي هو 1 demi, moins x, واش كتنتمي ليا l'intervalle. غنحسبها 2 sur 2, donc il y a 1 moins x. دونك الا خديت لي زيكس ديال دي دو اف خصني نقلب على دي دو اف فين هي بعدا. دونك فوالا انا رجعت هنايا قلبت على دي دو اف هي هادي. دابا الا خديت اكس بيان سور اكس من هذا المجال اي عدد من هذا المجال وطبق ودرتو هنايا وخديت هذيك القيمه هنايا، واش واحد ناقص اكس ممكن نلقاها ما كتنتميش لدي دو اف؟ واش ممكن نلقاها ما كتنتميش لدي دو اف؟ بون بمعنى اخر هذا العدد واش ممكن يساوي ليا واحد؟ حيت الا ساوي ليا واحد راه ما يمكنش يكون في الدي دو اف. باش يساوي ليا هذا واحد اكس خصو يكون كيساوي واحد، يعني اكس خصو يكون كيساوي واحد، و اكس في الدي دو اف هاني نكتبها لكم مزيان باش تبان لكم هنايا. الكونديسيون الاولى اكس ينتمي لدي دو اف، ياك؟ هذه هي الكونديسيون الاولى. واش 2 فوا 1 دومي موان اكس كتنتمي لدي دو اف، واش هي ولا لا؟ داكوغ. قلنا نجربو هنايا نعطيو مثلا نعطيو لاكس واحد، دونك هذه هي تعطيني واحد موان اكس. فوالا اكس ينتمي لدي دو اف. واحد موان اكس الا عطيتيه واحد اصلا ما يمكنش نعطيوه لاكس حيت ما كينتميش لدي دو اف، دونك هذا ما يمكنش ياخد زيرو. وباش يساوي واحد خصنا نعطيو الاكس زيرو، زيرو ما داخلش في الدي دو اف، يعني ما يمكنش هذا ياخد زيرو ما يمكنش ياخد واحد باش يكون لو ريزولتا ديالهم هو واحد و زيرو باش ما يكونش كينتمي للدي دو اف. يعني في جميع الاحوال هاد واحد موان اكس راه دايما كتنتمي ليا للدي دو اف. داكوغ. دابا كالكولون اف دو 2 فوا 1 دومي موان اكس ونشوفو واش كتساوي ليا اف دو اكس. الا كانت كتساوي اف دو اكس راه هذا سي ان اكس دو سيميتري، ما كانش كتساوي راه ماشي اكس دو سيميتري. دونك نمشيو نحسبو اف دو 1 موان اكس شحال غادي تساوي ليا. كتساوي نمشي نطبق على لا فونكسيون سي 2 بلس 1 سور اكس غادي نعوضو بواحد ناقص اكس. داكوغ. موان 1 سور هاد اكس موان 1 غادي نعوضو ب 1 موان اكس موان 1 اي جو كالكول. دونك شنو غادي تعطيني هنايا سي 2. هادي باش نرجعها اكس موان 1 اكس موان 1 عندي هنايا 1 موان اكس غادي نقلب هادو دونك ندير هنايا 1 موان هيا اكس موان 1 موان نمشي نحسب هادي واحد ناقص واحد سي زيرو، غيبقى ليا موان اكس مع هاد الموان غادي يرجع ليا بلس 1 سور اكس، يعني غير تقلبوا هادي وهادي شنو هي اف دو اكس. الوغ اكس ايغال 1 دومي est un axe de
symétrie. داكوغ، حنا بينا هذا انه اكس دو سيميتري. دابا مزيان وصلنا لا ديرنيير كيستيون 7 اللي هي لو تراساج دو سي دو اف. دابا باش نطراسي سي دو اف خصني نمشي يعني ندوز على لي كيستيون كاملين، دوك لي دوني اللي جمعتهم فيهم نحاول نديرهم هنايا. داكوغ، دونك شنو قلنا اول حاجه ان كنعرفوا ان لا فونكسيون ما معرفهاش في زيرو وفي واحد. داكوغ، دونك غادي نمشي نقلب على زيرو، ها هو زيرو، اكس ايكال زيرو و اكس ايكال واحد. ها هي اكس ايكال واحد. لا فونكسيون ما خصهاش ترسم هنايا اولا هنايا، يعني هاد لي بوانتي هنايا حنا غادي نعرفو علاش ما خصهمش، ما خص لا فونكسيون ما خصهاش سي دو اف ما خصوش يقطع ليا هاد المحور هذا. داكوغ، تري بيان. تاني حاجه مشينا نيتوديو لي برونش انفيني، وفي لي برونش انفيني شنو كنا لقينا؟ في لي برونش انفيني غادي نجيب لي برونش انفيني ديالي نحاول نرجعهم كاملين. فوالا لي برونش انفيني عندي واحد لاسامبتود اوريزونتال y ايكال 2 فاش في موان لانفيني وحتى في بلس لانفيني. دونك غادي نمشي y ايكال ها y ايكال 1 y ايكال 2 غادي نرسم هاد y ايكال 2. فوالا باش نرسمو مزيان. هادي شنا هي اسامبتود y ايكال هي y ايكال 2. سي اون اسامبتود اوريزونتال فاش في الجهه بلس لانفيني وفي الجهه موان لانفيني، يعني من هنا ومن هنا. تري بيان مزيان. لقينا كوا دوطخ، لقينا x ان دومي، x ان دومي لقيناه في ان دومي، x ايكال ان دومي. شنو لقيناه؟ اخر كيستيون خدمناه لقيناه اكس دو سيميتري. ها هي اكس دو سيميتري. شنو المعنى ديال اكس دو سيميتري؟ يعني سي نقدر نمشي نرسم لا فونكسيون غير في واحد الجهه، نشوفها غير في واحد الجهه، وداك الشيء الاخر غادي ندير ليه لا ندير ليه لا ستادير محور التماثل لاكس دو سيميتري. دونك هذا اكس ايكال ان دومي. تري بيان، هذا هو المعنى ديال الاكس دو سيميتري. هادشي علاش كيصلح ليا نرسمها لهاد الجهه اللي من هنايا. داكوغ، دونك اف دو زيرو واش حسبناها؟ قلنا في زيرو ما يمكنش. دونك في زيرو ما يمكنش سيتادير ما خصهاش تقطع ليا هاد المحور هذا اف دو زيرو. نشدو لي برونش انفيني. شنو قلنا؟ قلنا ان في لاسامبتود اوريزونتال قلنا الليميت في زيرو موان على الجهه ديال زيرو موان. شنو قلنا؟ الزيرو في الجهه ديال زيرو موان لقينا موان لانفيني. في الزيرو موان لقينا موان لانفيني. داكوغ، لقينا موان لانفيني. هي في الزيرو موان لقينا موان لانفيني. دونك دابا غادي نحاول نرسم دابا الفونكسيون بشويه بشويه. غادي نمشي بعدا للجهه ديال موان لانفيني. باردون، نمشيو نبداو بموان لانفيني. في موان لانفيني شنو لقينا y ايكال 2 ايت اون اسامبتود. ها هي لاسامبتود كتعني بحال هكا ان هذه قريبه منها. غادي تهبط كيلكو بار في الزيرو موان. فين لقيناها؟ لقينا ان الزيرو موان حتى هو سي اون اسامبتود اللي هو اكس ايكال زيرو. لقينا اسامبتود فيرتيكال. ها هي حسبنا الليميت في الزيرو موان لقيناها كتساوي موان لانفيني، يعني ها هي لاسامبتود فيرتيكال في هذه الجهه عاوتاني في زيرو موان. ها كيفاش غادي تكون لا فونكسيون دايزه من هنايا. اشنو بقى ليا نعرف فينا بلاصه غتقطع المحور او اكس. هما اللي حسبنا. شنو حسبنا لي بوين دانترسيكسيون. لقينا جوج ديال لي بوين. اول بروميير بوين 1 موان راسين 3 سور 2. غادي نمشي نحسب هاد العدد لا فالور ديالو نشوف شحال غتعطيني اكزاكتومون. دونك فوالا مشيت حسبت انا هاد العدد 1 موان راسين 3 سور هو هذا 1 موان راسين 3 سور 2. حسبتو لقيتو سي موان 0.36 موان 0.36 ها هو 1 هو 0.5 0.36 سي بحال هكا. فوالا دابا انا لا فونكسيون ديالي عارفها كيفاش دايره، جايه من موان لانفيني بحال هكا، جايه بحال هكا اي دي كرواسونط غدوز ليا من هاد لو بوين هذا. باردون، نحاولو نجيبوه بحال هكا. من هاد لو بوين هذا غتمشي ليا حتى لهنايا. متفقين؟ تري بيان. لا دوزيام دي شوز
قلنا أن شنو قلنا أن l'axe x égale 1 x égale 1 donc les branches infinies قلنا l'axe x égale 1 نخلف les branches infinies هنايا elles sont hauts voilà x égale 1 voilà x égale 1 حتى هي une asymptote donc x égale 1 est une asymptote هذا point de symétrie فوالا x égale 1 نمشيو نرسمو x égale 1 بعدا باش ما ننساوش في لي اسامبتوت اوسي ها هو هذا x égale à 1 داكوغ دونك x égale à 1 ها لاسامبتوت دونك هذا هو لا سيميتري يعني نفس هادشي اللي رسمته هنا خصني نعاود نرسمو هنايا دونك 1 بلس راسين 3 فين غادي تجيني نورمالمون 1 plus racine 3 plus هذا c'est un axe de symétrie يعني فين غادي تقطع هنا محور الافاصيل غناخد هاد القيمه هادي غنديرها هنايا ها هي دونك هذه هي 1 ولا نمشي نحسب 1 بلس هذا هو 1 بلس راسين 3 sur 2 ولا نمشي نحسب غتلقى تقريبا شي 1, شي حاجه داكوغ وهذا 1 موان راسين 3 sur 2 دونك هنا غادي تقطع محور الافاصيل هنايا قلنا اسامبتوت عندي اسامبتوت ها هي هذا هو لا سيميتري داكشي اللي رسمته هنايا غادي نرسمو هنا غادي يجي ولا نرجع ندير ليتود ديالي بحال هكا غادي يمشي بحال هكا لاسامبتوت تري بيان انا رسمت هاد لي دو بارتي شنو بقى ليا بقات ليا هاد لا بارتي هنايا ما بين 0 و 1 ما بين 0 و 1 شنو عندي في لا فونكسيون عندي ديكرواسونت من بلس لانفيني ديكرواسونت وهنايا طالعه كرواسونت داكوغ وفي 0 بلس ليميت في 0 بلس دونك ليميت في 0 بلس ها هي كنا x égale 0 حتى هو ان اسامبتوت فيرتيكال في 0 بلس هي في 0 بلس عندي بلس لانفيني ها هذه اسامبتوت فيرتيكال يعني غادي تجي من هنايا وعلى حساب الطابلو ديالي راه ديكرواسونت حتى علاش حتى الاف ديال 1 دومي نمشي نحسب اف دو 1 دومي شحال كتساوي اكزاكتومون دونك اف دو 1 دومي غادي نمشيو نحسبو اف دو 1 دومي شحال هي 2 ياك بلس 1 sur x يعني بلس 1 sur 1 دومي اللي هي 0.5 فوالا moins 1 sur x moins 1 و x قلنا هو 1 دومي حيت كنحسب 1 دومي بون x قلنا 1 دومي c'est-à-dire 0.5 moins 1 فوالا دونك كتعطيني 6 فوالا دونك غادي نمشي هنايا نقلب على 6 اف دو 1 دومي هي اف دو 1 دومي هي 6 1 2 3 4 5 6 سوبوزون راه نقولوا راه 6 هي هادي دونك شنو غادي يوقع ليها لا فونكسيون جايه بحال هكا مع ويكراك حتى لهنا اف دو 1 دومي شحال كتساوي اف دو 1 دومي عندي اف بريم تتساوي 0 اف بريم كتساوي 0 بمعنى ان عندي هنايا قلنا اف بريم كتساوي 0 راه كتكون عندي واحد لاسامبتوت بحال هكا دونك جات ديكرواسونت ابخي طلعت كرواسونت بحال هكا مع هاد او اكس دونك لا فونكسيون ديالي فين هي هاد الزرق هادشي اللي رسمت بالزرق هو لا فونكسيون هذه هي سي دو دي اف وهكا غادي نكون ساليت لا فونكسيون ديالي يعني الرسم ديال لا فونكسيون ديالي